امنيت اشوفن واحد من اهل الحسين حتى اسولف له على الصار وجرى، حتى لو بالطيف اشوف ام البنين ارد اقول لها حياتي محيرة، وبركة تحظى بزينب ام قلب الحنين حتى كلفها على سبع القنطرة. ما ظن يرد لش طلب عباس اخوش حل فيه بالميمنة بالميسرة. زينب بكل مغربي يحذر وطيح، كثر ما طيح ضلوع مكسرة. عم هو اللي يكضونه من نيده يسير، يعني انا كل يوم روح ميسرة. زينب احكي السالفة العباس اخوك، شاب قليله زرف قلبه الونين، الليل باقي سنين وانا اركض وراه ارد اخلص لسنة من هالسنين. عما ادري بيد الله الشفا، بس انا اقول خلي حاج الله عزيز الله الحسين. زينب زينب انتم ويلا شعدكم، انتم ويلا شعدكم، شو ياهل يحكي حاجي.